معناها les stars على ساقيهم وال casting نتاع ال figuration في كرهبة. علاش لا؟ يصير. اصلا تونس تقتل الطموح، معناها هذاك هو. شو مازالنا توا؟ les plans الاخرانيين اكا هو، و normalement باش تجي حاجة sympathique على الاخر على الاخر. وهذا ماهوش chapter reel، هذايا نهبطه لكم ان شاء الله dans 2 jours. هي راهي كانت vue محلاها و romantique راهي، الى ان اتت المخلوقه هذه فزعتها. خرج متعاني. شو شليك راجلي؟ شو راجل سندريلا، ابو سندريلا، سندريل سندريل سندريل. سندريل اللي طيت له مغبي. سندريل. والله حتى سندريل وبعثك شق الخلي. توش مكياج بالله للممثل. شكون انت؟ انا ممثل لبلبه الرجال شدي ويرحم. والله توا حشتني بي، توا تعمل على ربي وعليك. راه توا وسيلة راهو ال reel يا اما ينجح على الاخر يا اما باش يمشي في هاوية في مصب الريح، كيما الريح اللي في جنبك ست الرياح. وريهم ال fashion. Voilà، نجمو نبداو 3 2 1 en place. هيا. Tournage terminé، terminé tournage حسينو، وربي يشهد علينا في هالبلاصه الجميلة هذه اللي نحن كي تتفرجوا في ال reel تفهموها. والله حاجة مثل والله حاجة، يا اما باش نعملوا ال buzz، يا اما اوسكار. اسمعني، يا اما باش نعملوا ال buzz ولا باش نقعدوا ضحك، يا لا، يا اما باش نعملوا ال buzz. بلا قناع. في الحالتين فما buzz باهي ولا خايب. ايدك تحضن ايدي. الله حب وريدي هكا يا سيدي. Bye Bye. و donc توا الناس الكل نشكر وسيلة على مجهوداتها وعلى تفانيها في العمل وعلى مواظبتها وعلى قومانها بكري واحترامها المواعيد. هي c'est bon، معناها مش لازم نزلنا. مانيش خالصة في نهاري. نبدا نسمي ماكش خالصة في نهار، نسمي الليستة. نحب نسلم على دارنا ونحب نشكر الاذاعة والتلفزه. OK bye، salut. ايوه انت العباد لا جاية هنا باش تريح تركح اعصابها، راهي مش باش تسمع. الليلة هي اخر ليلة فيها ليا على المسرح كيف نرمي نصفر اعتزلت. كبرنا. ترى دورني دورني. زوز اخبار à la une تم الاعلان عليهم اليوم العشية: التخلي رسميا على بطاقة الركوب بكل المطارات التونسيه، البطاقة البيضاء هذيك اللي à un certain moment les internautes، les facebookeurs يتندروا بها، يضحكوا عليها، قالت شنو؟ سقط انا سقط، ما كنتوا تعرفوني اللي لازم تنسوني. حرقت مخي، حرقت بالي، سمية بنجومي، انا ما بدلش لوني، انا ما بدلش لوني، انا بالي باللي حالي. انا كالعادة ما نعرف حتى parole من الراب، حتى كلمه. مكمل عقل ولا sauvage، اديت المصافي كبرنا على البراك. شنو هذا اغنية؟ بيانو الي، voilà ما عليه ال rythme. تعرف اللوكاج تاع وليد السطاج، جاتني فيقو contraste، صابوني في داري، علاش ما جاوش en face ولا double face؟ قولي شكون كنتراست. بجاه ربي حلو الكياسات، بالله نحيو البريرات، وبجاه ربي هذايا البعد نتاع الحرب اللي حاطينه، اللي محسين العباد ومحسين ال touristes اللي نحن نرى فين عايشين في نكبه. بالله يزي. وتوا صدقوني ثلاثة touristes يحبوا يتصوروا وينك الصنبه هذيك اللي حطوها نتاع بورقيبة قدام المونجاله. اي نعم، نحن بالنسبة لنا حاجة تضحك، اما هذاك هو ال tourisme. نحن كي نمشيو لبرا نتصوروا قدام les monuments نتاعهم، ما نجموش يتصوروا امانك. وفي الاخر ال sac نتاعها شد في ال barrière وتكبوا وكلاو بعضهم وبطلوا. تي عليه بجاه ربي، خايفين على شنو وخايفين من شنو؟ هز عليا امانة الوزارات الكل، برا حطه في بلاصة اخرى. قتلوه قتلوه ال centre-ville قتلوه. وشنية اكثر حاجة مفرحتني زعما اليوم في ال reel اللي؟ انا ما عنديش تبديل حوايج، donc خرجت من غير فاليجة، juste ال veste كهو هزيتها في يدي. ال outfit فرحة حاجة أخرى، ال réel من غير فاليجة حاجة أخرى والله. باقي العباد باهتة في مذهب بابا في وسط البلاد باقي. تعرفوها مريم بنت سويف وقت اللي جاي خطبها محسن الرابحي؟ هاي هذي مريم بنت سويف، والله راهو مخفوق، راهو مهبول، مريض بعصا. 2 3 top. قد كرتيب ولا تتعرف؟ هاي امشي معاك. اسمعوني يا جماعة، أنا راني والله العظيم لا كنت ناوي باش نحكي تو، ما كنتش. أو كيف عملت test الصباح قبل ما نخرج من الدار وكي دخلت توا طول ضربتني المفعول بتاعها يا أخي، ما نجمش نشد روحي. هايك الغالية، ريتوها ولا ما ريتوهاش؟ ريتوها ولا ما ريتوهاش؟ أنا وقتاش استعملت هذايا؟ 8 متاع الصباح اليوم كي قمت من النوم، فشفشت وعملت فرشي وعملت البيت، سكرت الباب وسكرت الشباك وخرجت ودخلت توا هاي 4. بيني وبينكم ربي الريحة كايني عملتها تو بالحق، راهي هي تنجم توصل حتى ل 48 heures، اما في بيت مسكره ونظيفه، مش معناها شباك مشرع وباب مشرع وتدخل الريحة ما قعدتش، راهي الريحة تقعد على الاخر على الاخر. وهذايا c'est la nouveauté نتاع السبتانيل اللي صورتها مرة اخرى في ال panneau d'affichage، donc fruit de la passion. انا وليت خايف بالحق، وليت خايف لا تقولوا محمد يكذب، لا تقولوا محمد يزيد فيه، لا تقولوا محمد، خاطر ما عادش انا لاقي الكلام باش نوصف وباش نحكي. راني على سبتانيل من الاخر، معناها la nouveauté هذيا ترعب ترعب ترعب، هذا fruit de la passion. donc اي عبد يحب الريحة fruitée بصعب باش يشيخ، ريحتها tropicale على الاخر. bon اذا كان فما شكون يعرف ريحه fruit de la passion، ريحتها اناناس على مانجا على orange على exotique، اما ياسر بنينه ياسر بنينه ياسر بنينه بالحق. واستعملتها انا في المخدد متاعي، نعيم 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 بالرسمي بالحق بالحق يا جماعة. راهي حاجة ماهيش normale من الاخر من الاخر. ما عاد عندي ما نقول، كان هو ال produit هذايا يستحق 1000 على 10، ماهوش 10 على 10. وبرشا فيكم توا ولاو فاهميني ومتاكدين ومقتنعين، وحتى في entourage ي راهو معناها une minorité من اصحابي اللي مازال ما عندهمش السبتانيل ولا مازالوا ما جربوهش، واللي جرب يحصل. ف اللي يحب يجرب بارفان جديد، اللي يحب يدخل هكايا على mood صيافي في مخه، صدقوني هذا هو شنو لازمكم. هاي انا نحب نبوستها على الاخر هذا. donc c'est une nouveauté اللي مازالت توا قاعدة تتوجد، تلقاوها كالعادة في quelques paras، تلقاوها حتى عند les revendeurs هذوكم، تلقاوها عند les professionnels، وتلقاها bien sûr en ligne كي تبعثوا message directement لسبتانيل. انا من منبري هذايا ننصحكم العباد اللي مازالت ما جربتش وقيت باش تجرب، واذا كان باش تجربوا fruit de la passion la nouveauté هي وال propreté اللي حكيت عليها المرة الاخرى.